يا شو يخاف يعيط لنا الخو الكبير. يا جنوشو يا جنوشو. يا باجي باجي يا باجي. انا بديت اخاف، يطلعش الباجي هذا الباندي بتاع البلاصه في بالي. يا باجي يا باجي باجي يا باجي. انا بديت اخاف، يطلعش الباجي هذا الباندي بتاع البلاصه في بالي. انا بديت اخاف، يطلعش الباجي هذا الباندي بتاع البلاصه في بالي. بسم الله على ولدي، ضربوك بابا؟ رد بالك، ريت علاش ما نحبكش تخرج باش ما تشوفش مناظر مقلبه كي هذه. هيا برا رجع لبيروك وما تخرجش عايش ولدي.